السلام عليكم، أهلا بيكم في قناة برندا كروشيه. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير. في الفيديو ده هنعمل مع بعض شنطة جميلة جدا ومميزة جدا. هنقدر ان احنا نعمل الشنطة دي كتف، وهنقدر نعملها كروس، وهنقدر نعملها ظهر. والمميز في الشنطة دي انها معمولة بغرزة الموزايك اللي بتديني دمج ما بين لونين من الخيط مع شغل الغرز، بيديني شكل مميز جدا زي ما انتوا شايفين معايا كده. شغل الموزايك ممكن ان احنا نعمله بدمج من لونين او اكتر من الخيط، لكن انا هنا عملت لونين بس على حسب شكل الغرزة اللي معايا. كمان اشتغلت اليد بتاعة الشنطة بنفس شغل الموزايك اللي على الشنطة علشان يديني تناسق ما بين شكل اليد وشكل الغرزة اللي على الشنطة. وبالنسبة للمقاس فانتوا تقدروا تعملوا اي مقاس انتوا حابين تعملوه للشنطة اللي هيكون مناسب معاكم. تعالوا نشوف المقاسات اللي معايا هنا بتكون كام. اول حاجة هنشوفها هي طول الشنطة. طول الشنطة بيكون حوالي 27 سنتي. وبالنسبة لمقاس قاعدة الشنطة بيكون طولها حوالي 20 سنتي، والعرض حوالي 14 سنتي. علشان أشوف عرض الشنطة تقريبا كام لازم أفك الشداد، وعرض الشنطة تقريبا معايا 36 سنتي. بالنسبة لطول الدراع حوالي 70 سنتي. هنقدر نعمل الشنطة دي بأي نوع خيط احنا حابين نستخدمه، لكن هنا أنا استخدمت خيط مكرمية قطن. الخيط ده جميل جدا، فتلة متوسطة السمك، بستخدم معاها إبرة مقاس 4 مليمتر. وزي ما انتوا شايفين معايا كده انا استخدمت لونين من الخيط. وبالنسبة لكمية الخيط اللي انا استخدمتها فاستخدمت من اللون الاساسي حوالي 500 جرام من اللون ده، ومن اللون التاني اللي معايا استخدمت حوالي 200 جرام. بعد ما اتكلمنا عن الشنطة بكل التفاصيل، لو في اي حاجة لسه مش واضحة معاكم اكتبولي في الكومنتات بتاعة الفيديو وهرد عليكم على طول. لو حابين تدعموني بفكركم بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان توصل لكم كل فيديوهات القناة. اشتغلت 19 سلسلة. هسيب أول سلسلة مش هشتغل فيها وهروح على السلسلة اللي بعدها هشتغل فيها غرزة حشو واحدة. بعد كده هشتغل في كل سلسلة بتقابلني غرزة حشو واحدة لحد آخر سلسلة معايا. آخر سلسلة معايا هشتغل فيها آخر غرزة حشو، ودي بتكون الغرزة رقم 18. وبكده احنا خلصنا السطر الأول في القاعدة بتاعة الشنطة. دلوقتي هنبدأ في السطر رقم 2. هنرتفع بسلسلة وهنلف الشغل وهنشتغل في كل غرزة بتقابلنا غرزة حشو. الغرز دايما معايا بتكون المسافات دي هي اللي احنا هنشتغل فيها غرزة الحشو. فهدخل في أول مسافة معايا وهشتغل فيها غرزة حشو واحدة، وهبتدي إن أنا أكرر وهشتغل في كل غرزة غرزة حشو واحدة بس لحد آخر السطر. وفي النهاية بيكون عدد الغرز معايا نفس عدد الغرز في السطر رقم 1، 18 غرزة حشو. آخر غرزة الغرزة رقم 18، وده بيكون الشكل بعد السطر رقم 2. دلوقتي هنبدأ في السطر رقم 3 وهشتغل بنفس الخطوات. هرتفع بسلسلة، هلف الشغل وهشتغل في كل غرزة بتقابلني غرزة حشو واحدة بس. هبتدي أكرر عدد كده. أنا اشتغلت بنفس الخطوات لحد لما وصلت للسطر رقم 30. المقاس معايا هنا بيكون الطول حوالي 20 سنتي،
والعرض حوالي 14 سنتي. بعد كده هنشتغل سطر على القطعة المستطيلة اللي معايا دي كلها. السطر ده هقدر ابني عليه الشنطة بعد كده وارتفاع بالشنطة. فاول حاجة هنعملها هنشتغل في كل سطر معايا على الجنب هنا غرزة، في كل سطر غرزة حشو. اول حاجة هنشتغلها ده بيكون معايا السطر الاخير زي ما انتوا شايفين معايا كده. السطر ده في نفس المكان هنا هشتغل غرزة كمان. هجيب علامة الغرز وهحدد مكان اول غرزة هنا، ودي كده اول غرزة في اول سطر. بروح على السطر اللي بعده وبشتغل غرزة الحشو، ودي كده رقم 2. السطر اللي بعده بشتغل غرزة الحشو 3. السطر اللي بعده 4 5 6 7. وده كده بيكون الشكل. بكمل بنفس الخطوات لحد لما بوصل للآخر وبيكون معايا عدد الغرز نفس عدد السطور اللي أنا اشتغلت. وهنا وصلت للغرزة رقم 29، والغرزة رقم 30 هتكون معايا في آخر سطر هنا. وفي نفس الوقت هنشتغل على الجنب ده، فهشتغل هنا في الغرزة دي الغرزة رقم 30. وفي نفس المكان هلف الشغل كده، في نفس المكان هشتغل الغرزة رقم 1 للجنب ده. بعد كده بلف الشغل زي ما انتوا شايفين معايا وبروح على الغرزة اللي بعدها، ودي بتكون الغرزة رقم 2. هنا دي كده كانت نفس المكان اشتغلت فيها غرزة كمان، دي بتكون الغرزة رقم 1 وبعدها دي الغرزة رقم 2. وهشتغل في كل غرزة بتقابلني غرزة واحدة، والمفروض يكون معايا على الجنب ده نفس عدد السلاسل اللي انا بدأت بيه، يعني 18 غرزة. وكده دي الغرزة رقم 17. فاضل معايا هنا آخر غرزة الغرزة رقم 18، وفي نفس المكان هنا هشتغل الغرزة رقم 1 على الجنب اللي هنا. دي كده رقم 1 واللي بعدها الغرزة رقم 2 3. وانا شغالة بشتغل على طرف الخيط وبعد الغرز. دي الغرزة رقم 29، والغرزة رقم 30 هشتغلها هنا جنب أول غرزة على الجنب ده، شايفين بالشكل ده. وبكده أنا معايا القاعدة. لو أنا عديت الغرز على الجنب ده هنا كده بيكون عدد الغرز 18، هنا بيكون عددهم 30، هنا بيكون عددهم 18، هنا بيكون عددهم 30. هشيل العلامة من هنا، والعلامة هتكون في أول غرزة هنا، شايفين دي كده هتكون أول غرزة معايا في بداية السطر. وده كده بتكون معايا القاعدة بتاعة الشنطة جاهزة للشغل. قبل ما هنكمل الشنطة هندعم القاعدة بالبوري. البوري هنا بقصه نفس مقاس القاعدة اللي أنا قسته 14 سنتي في 20 سنتي. بعد كده بقلب الشغل وبجيب البوري بثبته كده، وبجيب معايا إبرة وخيط، خيط نفس اللون الخيط اللي أنا شغالة بيه، وبخيطه على ظهر القاعدة. كده معانا قاعدة الشنطة جاهزة للشغل. السطر رقم 1 هيكون من نفس اللون، وهنشتغل فيه دواير متصلة أو شغل حلزوني. فهشيل علامة الغرز وهشتغل في أول غرزة معايا على طول غرزة حشو واحدة، وهرجع تاني أحط علامة الغرز. دي كده بتكون الغرزة رقم 1، وهنشتغل في كل غرزة معانا غرزة حشو واحدة بس. وفي النهاية هيكون عدد الغرز معايا 96 غرزة. دي كده رقم 1، وهنا هروح على الغرزة اللي بعدها هشتغل فيها غرزة الحشو، وهبتدي ان انا اكمل بنفس الخطوات في كل غرزة غرزة واحدة بس
لحد لما بوصل لاخر غرزة معايا اللي هي بتكون الغرزة دي. كده انا اشتغلت السطر رقم 1، اشتغلت في كل غرزة غرزة واحدة بس، دي كده اخر غرزة معايا. الغرزة اللي قبل العلامة بتكون الغرزة رقم 96، المفروض ان انا هشتغل فيها غرزة حشو، لكن دلوقتي هوصل اللون التاني، فهوصله وانا شغالة. وهنا هشتغل غرزة الحشو، بدخل في الغرزة بسحب الخيط، وقبل ما اقفل الغرزة بجيب اللون التاني وبسحب الحلقتين مع بعض باللون التاني، شايفين؟ بعد كده هلف الشغل وهعمل عقدة من الخيط. هكمل بنفس الخطوات وهشتغل غرزة حشو. بعد كده هشتغل في الغرزة مكان العلامة، هسيب الخيط ده خلاص مش همسكه معايا وانا شغالة، وهمسك الخيط ده. بعد كده هجيب طرف الخيط هشتغل عليه، ودي كده اول غرزة حشو معايا في السطر رقم 2. لو هتتلخبطي وطبعا الواضح من اللون بتاع الغرز، هنحط تاني العلامة علشان نقدر نحدد بداية السطر. دلوقتي هنشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس من اللون التاني اللي احنا وصلناه، ومعايا طرف الخيط بنشتغل عليه. وصلت لنهاية السطر رقم 2، ودي كده آخر غرزة معايا هشتغلها بنفس الخطوات مع تبديل اللون. ودلوقتي هنبدأ في السطر رقم 3. السطر رقم 3 هنشتغل فيه تزايد في الأركان. في أول غرزة معايا هنا هشتغل فيها تزايد، وكمان هشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية. دي الحلقة الخلفية ودي الحلقة الأمامية، هدخل في الحلقة الخلفية بالشكل ده وهشتغل غرزة الحشو. دي كده أول غرزة، وفي نفس المكان هشتغل غرزة تانية، وده كده بيكون التزايد. برجع تاني أحط العلامة في أول غرزة، وهشتغل في كل غرزة بتقابلني غرزة واحدة بس. غير كده الغرز اللي في الأركان هشتغل فيها 2 غرزة. دي كده هنا أول واحدة، هشتغل هنا في كل غرزة غرزة واحدة بس. كده أنا اشتغلت هنا غرزة تزايد، بعد كده اشتغلت 17 غرزة من غير تزايد، وفي الغرزة هنا رقم 18 هشتغل فيها تزايد 2 غرزة في نفس الغرزة. بعد كده هنا هكمل وهشتغل 29 غرزة، وفي الغرزة رقم 30 هشتغل فيها تزايد بنفس الخطوات، غرزتين في نفس الغرزة. بعد كده هنا هشتغل 17 غرزة، وفي الغرزة رقم 18 هشتغل فيها تزايد غرزتين في نفس الغرزة، وهكمل بنفس الخطوات. وبكده عدد الغرز معايا في نهاية السطر هيكون 100 غرزة حشو. وكده وصلت لنهاية السطر رقم 3، ودي آخر غرزة معايا هشتغل فيها غرزة الحشو في الحلقة الخلفية مع تبديل اللون. عدد الغرز معانا في السطر رقم 3 بيكون 100 غرزة حشو. المفروض ان انتي بتخلصي السطر رقم 3 وانتي معاكي عدد من الغرز يقبل الاسم على 10 او من مضاعفات الرقم 10. هشيل علامة الغرز وهنبدأ في السطر رقم 4، وهشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية، ودي كده أول غرزة. نحط العلامة تاني مكانها. هشتغل 5 غرز حشو، دي كده رقم 1 2 3 4 5.
والغرزة رقم 6 هتكون غرزة عمود بلفة في الحلقة الأمامية في السطر اللي بنفس اللون. بلف الخيط على الإبرة، برجع للحلقة الأمامية اللي هنا في نفس الغرزة اللي عليها الدور، دي هنا كده ودي هنا كده، بدخل في الغرزة دي بالشكل ده، بسحب الخيط، بريح الخيط على الإبرة، بسحب كل حلقتين مع بعض، ودي كده الغرزة رقم 6. هنبدأ إن احنا نكرر، هنسيب هنا بس الغرزة اللي قصاد غرزة العمود، شايفين دي كده آخر غرزة احنا سحبنا منها الخيط، بنسيب واحدة وبنروح على اللي بعدها بنشتغل فيها غرزة الحشو في الحلقة الخلفية، ودي كده رقم 1، والمفروض أشتغل 9 غرز. 2 3 4 5 6 7 8 ودي كده رقم 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. رقم 10 هنشتغل عمود بلفة في الحلقة الأمامية في نفس الغرز اللي من نفس اللون. وهنبتدي نكرر بنفس الخطوات، هنشتغل 9 غرزة حشو في الحلقة الخلفية، والغرزة رقم 10 بتكون غرزة عمود بلفة في الحلقة الأمامية في الغرز اللي من نفس اللون. بعد آخر غرزة عمود بيتبقى معايا 1 2 3 4، بشتغل في كل غرزة فيهم غرزة حشو، 1 2 3، ورقم 4 هشتغل فيها بنفس الخطوات مع تبديل اللون. وكده احنا خلصنا السطر رقم 4، وهنبدأ في السطر رقم 5. بشيل العلامة وهشتغل في أول غرزة، دي كده أول غرزة، وهشتغل 3 كمان، 1 2 3 4. بكده احنا اشتغلنا 4 غرزة حشو في بداية السطر رقم 5. الغرزة رقم 5 هنشتغلها غرزة عمود بلفة، وبتكون الغرزة اللي قبل العمود ده، بلف الخيط على الإبرة وبدخل هنا في الحلقة الأمامية في نفس اللون، وبشتغل غرزة عمود بلفة. بعد كده هشتغل غرزة واحدة حشو في مكان غرزة العمود. بعد غرزة العمود هشتغل غرزة عمود، وده كده بيكون الشكل معايا، وده الشكل اللي احنا هنكرره في السطر رقم 5. هنشتغل 7 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 7. بوصل للغرزة رقم 8، وبتكون الغرزة اللي قبل العمود، هنا بشتغل غرزة العمود. بعد كده بشتغل في غرزة العمود غرزة حشو، بعد غرزة العمود هنشتغل غرزة عمود. ده الشكل اللي معايا، وهكرر بنفس الخطوات لآخر السطر. قربت على نهاية السطر رقم 5، وبعد آخر عمود بيتبقى معايا 3 غرزة حشو، بشتغل في كل غرزة فيهم غرزة حشو واحدة، 1 2، ورقم 3 بشتغل فيها غرزة حشو وببدل اللون. دلوقتي هنبدأ في السطر رقم 6، وأول غرزة هنشتغلها غرزة عمود بلفة في الحلقة الأمامية في نفس اللون.
بعد كده هشتغل 2 غرزة حشو في الحلقة الخلفية، 1 2. بعد كده بشتغل غرزة عمود بلفة بتكون هنا قبل العمود ده. بعد كده هشتغل غرزة حشو بتكون في العمود. بعد كده هشتغل غرزة عمود. بعد كده هشتغل غرزة حشو بتكون في غرزة العمود. بعد كده هشتغل غرزة عمود بتكون بعد غرزة العمود. وده كده بيكون الشكل معايا. هشتغل 2 غرزة حشو، 1 2. بعد كده هشتغل غرزة عمود. بعد كده هبتدي أكرر، فهشتغل 2 غرزة حشو، غرزة عمود، غرزة حشو، غرزة عمود، غرزة حشو، غرزة عمود. بعد كده 2 غرزة حشو، 1 2. بعد كده غرزة عمود. بعد كده هشتغل 2 غرزة حشو، بعد كده هنا غرزة عمود، وهبتدي ان انا اكرر نفس خطوات الغرز بالظبط بنفس الترتيب. لو حسيتوا ان انتوا هتتلخبطوا رجعوا الفيديو تاني واشتغلوا معايا علشان تتأكدوا انكم شغالين صح. كده قربت على نهاية السطر رقم 6، ده اخر عمود معايا، بيتبقى 2 غرزة حشو، 1 2. ببدل اللون في اخر غرزة. دلوقتي هنبدأ في السطر رقم 7. أول غرزة هتكون غرزة حشو. بعد كده هشتغل غرزة عمود. بعد كده 2 غرزة حشو، 1 2. بعد كده غرزة عمود. والسطر رقم 7 هيكون تكرار لل5 غرز دول، غرزة حشو، غرزة عمود، غرزتين حشو، غرزة عمود. هنكرر غرزة حشو، غرزة عمود، غرزتين حشو، 1 2، غرزة عمود. هكرر بنفس الخطوات لآخر السطر. وكده أنا قربت على نهاية السطر رقم 7، باقي معايا 5 غرز هشتغل فيهم بنفس الخطوات، غرزة حشو، غرزة عمود بلفة، غرزتين حشو، 1 2، وآخر غرزة بتكون غرزة عمود بلفة. قبل ما أقفل الغرزة هبدل اللون. ودلوقتي هنبدأ في السطر رقم 8، وهنبدأ السطر بغرزة العمود بلفة. بعد كده هشتغل غرزة حشو. بعد كده هشتغل غرزة عمود. وبكده أنا بدأت السطر رقم 8 بالثلاث غرز دول، غرزة عمود، غرزة حشو، غرزة عمود. بعد كده هكرر ال10 غرز اللي جايين. أول حاجة هنشتغل غرزة حشو، غرزة حشو، غرزة عمود. بعد كده غرزة حشو، غرزة حشو، غرزة عمود.
بعد كده غرزة حشو، غرزة عمود، غرزة حشو، غرزة عمود. 10 غرز هنكررهم بنفس الخطوات، غرزة حشو، غرزة حشو، غرزة عمود، غرزة حشو، غرزة حشو، غرزة عمود، غرزة حشو، غرزة عمود، غرزة حشو، غرزة عمود. 10 غرز، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هنكررهم بنفس الخطوات لحد آخر السطر. كده أنا قربت على نهاية السطر رقم 8، وآخر غرزة معايا هتكون غرزة الحشو، وبغير اللون. دلوقتي هنبدأ في السطر رقم 9، وهنشتغل أول غرزة غرزة حشو، بعد كده تاني غرزة هتكون غرزة عمود، بعد كده هشتغل 7 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 7. رقم 8 هتكون غرزة العمود، بعد كده هشتغل غرزة حشو، بعد كده غرزة عمود، وهنبدأ نكرر من أول هنا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 7 غرزة حشو، غرزة عمود، غرزة حشو، غرزة عمود، 1 2 3 4 5 6 7. غرزة عمود، غرزة حشو، غرزة عمود. وآخر غرزة بتكون في السطر رقم 9 غرزة العمود بلفة، وطبعا ببدل اللون. ودلوقتي هنبدأ في السطر رقم 10. السطر رقم 10 هيكون كله من غرزة الحشو، فبشتغل في كل غرزة بتقابلني غرزة حشو واحدة بس في الحلقة الخلفية لحد آخر السطر. آخر غرزة في السطر رقم 10 وهنبدل فيها اللون. بعد كده هنبدأ في السطر رقم 11. السطر رقم 11 كله من غرزة الحشو زي السطر رقم 10 بالظبط. في كل غرزة بتقابلني بشتغل فيها غرزة حشو في الحلقة الخلفية لحد آخر السطر. وكده وصلت لنهاية السطر رقم 11. آخر غرزة هبدل فيها اللون. بعد كده هبدأ السطر رقم 12. السطر رقم 12 هنبدأ بغرزة العمود. بعد كده هشتغل 4 غرزة حشو، 1 2 3 4. ورقم 5 هتكون غرزة عمود، وهكرر بنفس الخطوات 4 غرزة حشو، بعد كده غرزة عمود، بنفس الخطوات دي لحد آخر السطر. وكده قربت على نهاية السطر رقم 12. باقي معايا 4 غرزة حشو، 1 2 3. ورقم 4 هبدل فيها اللون. بعد كده هكمل الشنطة باللون ده، وهنا قصيت الخيط هعمل عقدة من الخيط بالشكل ده زي ما انتوا شايفين معايا.
وهشتغل في كل غرزة بتقابلني غرزة حشو لكن في الحلقة الخلفية. شلت الغرزة من هنا وهحطها هنا علشان هشتغل فيه دواير متصلة، وعايزة احدد انهي غرزة بالظبط اللي هتكون في بداية السطر معايا. هشتغل السطر ده اللي هو السطر رقم 13 كله غرزة حشو في الحلقة الخلفية لحد اخر السطر. وانا شغالة بشتغل على طرف الخيط علشان اثبته. وهنا كده وصلت لاخر غرزة معايا هشتغل فيها غرزة حشو في الحلقة الخلفية. بعد كده هشيل العلامة وهشتغل مكانها غرزة حشو تحت الحلقتين. هرجع تاني احط العلامة وهكمل بنفس الخطوات في دواير متصلة غرزة حشو تحت الحلقتين في كل غرزة غرزة واحدة بس لحد لما بوصل لارتفاع الشنطة اللي أنا عايزاه. اشتغلت 20 سطر من نفس اللون غرزة الحشو في دواير متصلة من السطر رقم 13 للسطر رقم 32. وهنا وصلت لمكان العلامة دي بداية السطر رقم 33. وفي السطر رقم 33 بنجيب 12 علامة للغرز ونوزعهم بشكل متساوي ومنتظم بالشكل ده زي ما انتوا شايفين معايا. وعلشان أسهل عليكم بين كل غرزة فيها علامة والغرزة اللي بعدها بينهم 7 غرز على المحيط كله ما عدا الجزء اللي في الوش هنا في الشنطة هنا وهنا في النص. هنا معايا 9 غرز وهنا معايا 9 غرز وبقية الشنطة كلها 7 غرز بين كل علامة والتانية. ودلوقتي هنبدأ في السطر رقم 33. هنشيل العلامة دي وهنشتغل مكانها غرزة الحشو بشكل عادي، وهنرجع تاني نحط العلامة دي لأنها بتحدد لي بداية السطر. وأول ما تقابلني العلامة هنشتغل سلسلة وهشيل العلامة، هسيب الغرزة دي مش هشتغل فيها لأن أنا اشتغلت مكانها سلسلة، وهروح على الغرزة اللي بعدها هشتغل فيها غرزة الحشو وهكمل لحد لما أوصل للعلامة اللي بعدها. أول ما تقابلني علامة هشيلها، هشتغل مكانها سلسلة وهسيب الغرزة وهروح على الغرزة اللي بعدها وهكمل بنفس الخطوات لحد آخر السطر لحد لما بنوصل للعلامة اللي هنا. وصلت لنهاية السطر رقم 33. دلوقتي هنبدأ في السطر رقم 34 وهنشتغل في كل غرزة بتقابلنا غرزة حشو. ومكان المسافة أو السلسلة اللي أنا اشتغلتها هشتغل فيها غرزة حشو وهكمل بنفس الخطوات. وصلت لنهاية السطر رقم 34. دلوقتي هنبدأ في السطر رقم 35. هنشيل العلامة ونشتغل مكانها غرزة وهنرجع تاني نحط العلامة. والسطر رقم 35 هنشتغل في كل غرزة واحدة بس لحد آخر السطر.
وصلنا لنهاية السطر رقم 35 وهيكون آخر سطر معانا في الشنطة. بسيب آخر غرزة مش بشتغل فيها، بعد كده هشيل العلامة، هسحب الخيط وهقطع الخيط، هجيب إبرة التنظيف علشان أقفل الغرزة. دي كده آخر غرزة اشتغلناها، ودي الغرزة اللي احنا سبناها ما اشتغلناش فيها، ودي هنا كانت أول غرزة في السطر اللي كان فيها العلامة. هروح بالإبرة بالشكل ده تحت الغرزة دي، تحت الحلقتين، وبسحب الخيط. بعد كده برجع لآخر غرزة اشتغلتها وبدخل بين الحلقتين، شايفين؟ وبسحب الخيط، وكده قفلت السطر وأنا محافظة على شكل الغرز. في ظهر الشنطة هنضف الخيط، هجيب نفس اللون اللي أنا كنت شغالة بيه وهشتغل بيه إطار على الشنطة من فوق. فأول حاجة بعملها عقدة البداية وبشتغل بنفس مقاس الإبرة. بعد كده هروح على الغرزة اللي هنا بعد الغرزة اللي أنا قفلتها، وهدخل في الغرزة وهسحب الحلقة. بعد كده هشتغل غرزة المنزلقة. خلصت السطر ده ومدي شكل جميل جدا. بعد كده اشتغلت الشداد على فتلتين بإبرة مقاس 6 مليمتر واشتغلت 120 سلسلة. دلوقتي هدكك الشداد. ودلوقتي هنعمل اليد للشنطة على حسب الطول اللي احنا عايزينه. هنشتغل عدد من السلاسل يكون من مضاعفات الرقم 10 زائد 2. أنا هنا اشتغلت 82 سلسلة بنفس الخيط اللي أنا شغالة بيه ونفس مقاس الإبرة. هسيب أول سلسلة مش هشتغل فيها وهروح على السلسلة رقم 2 هشتغل فيها غرزة الحشو. بعد كده بروح على السلسلة اللي بعدها وبشتغل فيها غرزة الحشو، وبكرر بشتغل في كل سلسلة بتقابلني غرزة حشو. وصلت لآخر سلسلة واشتغلت فيها آخر غرزة حشو، وانا شغالة سحبت الخيط للظهر واشتغلت عليه. ودلوقتي هشتغل سلسلة وهسحب الخيط وهقص الخيط. هجيب الخيط ده وهرجع تاني لبداية السطر. شايفين دي كده أول غرزة حشو أنا اشتغلتها. هدخل في الغرزة في الحلقة الخلفية بالشكل ده زي ما انتوا شايفين معايا. بعد كده هجيب الخيط ده وهعمل عقدة البداية وهسحب طرف الخيط. بالشكل ده هسحب عقدة البداية من أول سلسلة، وشايفين أنا وش الغرزة معايا. بعد كده هشتغل سلسلة وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو كمان. هسحب الخيط ده كده علشان أشتغل عليه، وهشتغل في كل غرزة بتقابلني غرزة حشو في الحلقة الخلفية.
وصلت لآخر غرزة واشتغلت كمان هنا على طرف الخيط. بعد كده هشتغل سلسلة، هسحب الخيط وهقص الخيط. والخيط الزيادة اللي معايا هنا كمان بقصه. وده كده السطر رقم 2. هرجع تاني لبداية السطر. في أول غرزة معايا هنا هدخل في الحلقة الخلفية وهرجع تاني استخدم اللون ده. هنعمل عقدة البداية وهنسحب العقدة من أول حلقة بالشكل ده. بعد كده هشتغل غرزة عمود بلفة في الغرزة اللي تحتها في الحلقة الأمامية زي ما كنت بشتغل على الشنطة. هتكون ضيقة بس أول غرزة معايا، بعد كده هيكون سهل. وبكده احنا أول غرزة اشتغلناها بتكون غرزة العمود. بعد كده هشتغل 4 غرزة حشو، وانا شغالة هشتغل على طرف الخيط. 1 2 3 4. بعد كده هشتغل غرزة عمود بلفة في الحلقة الأمامية في السطر اللي تحته، وهبتدي ان انا اكرر بنفس الخطوات. واخر غرزة معايا هتكون غرزة العمود، وبكده النهاية بتكون زي بداية اليد، شكلها كده بيكون متناسق وافضل. وبجيب الشنطة بعد كده وفي النص على الجنبين بخيط الشنطة وبثبتها بالشكل ده عند السطرين اللي هنا دول، وقصادها الناحية التانية طبعا بعد ما انضف الخيط ده هثبت اليد التانية. حبيت ان انا اعمل شكل اليد نفس الشكل بالظبط على الشنطة من هنا علشان يكون في تناسق ما بين شكل الغرز على الشنطة وشكل اليد. تقدروا ان انتوا تعملوا اليد بنفس الطريقة كده، وممكن تعملوها سادة من غير اي شغل. ممكن كمان تستبدلوها باليد الجلد لو انتوا مش حابين تشتغلوا يد من الكروشيه. كمان انتوا ممكن تعملوا الشنطة بقاعدة من الجلد لو انتوا عايزين تشتغلوا على قاعدة جلد. تشتغلوا بعد كده نفس الخطوات وتكملوا او تقفلوا الشنطة زي ما انتوا تحبوا بالطريقة اللي هتكون مناسبة ليكم. تقدروا تبدعوا فيها بأي طريقة وبأي شكل على حسب اللي انتوا حابينه واللي انتوا بتفضلوا استخدامه. بكده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش تدعموني بانكم تعملوا لايك وشير للفيديو ده، وكمان تكتبوا لي رأيكم في الكومنتات بتاعة الفيديو. رأيكم هيكون مهم جدا ليا. والسلام عليكم ورحمة الله.